بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتلاقاو اليوم فيديو جديد، اكزرسيس جديد. اليوم نخدمو ان شاء الله هاد لابياس، هاي تبان شوية واعرة مي هي اون فان كونت ماشي واعرة بزاف. نخدموها بالعقل، نبداو على بركة الله. نبداو توجور بالبلان دو دوسو، نرسمو هاد الريكتونغل هذا 96 على 64، والبوصاج تاعو هاوليك 20. هاوليك نبداو بهذا. دونك نسيليكسيونيو ليسكيس تاع بلان دو دوسو، نديرو ان ريكتونغل بار سون سونتر هذا. هكذا نكوتيوه شحال 96 على 64. هاك 96 على 64 هكذا. نبوسيوه ب 20. البوصاج تاعو ب 20. سي بون. هاوليك دوك واش نروح نديرو، نروح نرسمو هاد ليسكيس هدايا. واش نديرو لو بلان دو دروات. هاوليك بلان دو دروات، نديرو ليسكيس نورمال ا، ونرسمو ليسكيس ديالنا. نرسمو اون لين فيرتيكال هكذا، اون لين انكليني. عندنا هاوليك عندنا كونجي ب15، دونك نجو لهنا نديرو 15. اوكي سي بون. دوك واش نديرو اوفست اونتيتيز هادي، اول برا حنا ندخلو لداخل ها بيسكو عندنا شغل. ها نديرو ريفيرس وشحال 12 مليمتر. هاديك 12. اوكي نخلقو ليسكيس هكذا وهكذا. سي بون. دوك واش نديرو اون لين de construction perpendiculaire. نديرها هكذا، لازم تكون perpendiculaire هكذا. نزيدو لين وحدة أخرى تكون معاها كولينيير معاها هكذا هكذا هكذا. اوكي دوك نبداو نكوتيو. واش عندنا من هاد البوان اللي هو هذا هاوليك حتى لهنا هاليك 146. وعندنا من هاد البوان لهذا 64. وعندنا اصبرتو نطلعو هذا، نطلعوه هكذا. نكملو لي كوطاسيون. عندنا ما بين هاد لاكس و لا فيرتيكال نا 45 دوغري، دونك نجو نقبزو هذا مع هذا مع هذا 45 دوغري. هكذا. وعندنا هذا 32، هذا 32. هذا 32. وعندنا هذا تاني 64، دونك النص 32 معناتها هذا تاني 32
هذا 32. وهذا هاوليك هذايا هو هذا النص. دونك 52 على زوج سي 26. دونك نورمالمون اون فوا نديرو هذا حيولي توتالمون كونترانت، نديروه 26. هاوليك فولي ديفايند خلاص سي بون اسكيس خلاص. دونك واش نديرو؟ نكيتيو ليسكيس نعبزو على هادي نديرو ريفوليسيون اوتور دان اكس. واش نخيرو هادي وهادي هاد زوج. مي شنو نحيو هادي تنفيتور نحيوها باش يجينا ان سيركل كيما حنا في الديسا. هنا عندنا ان دومي سيركل هنا ماشي سيركل. دونك هادي تولي 180 دوغري ماشي 360. نديرو هكذا. مي رانا نشوفو راهو في لا موفيز ديريكسيون. حنا مادا بينا يجي من هنايا ماشي هكذا. نروحو لهنا نديروه بلون ميليو. وليك سي بون اوكي. نعاودو نولو ليسكيس ديالنا نديرو وكنخيرو هدايا وهذا 360 دوغري اوكي. نزيدو نعاودو نولو ليسكيس تاعنا نديرو بوساج. نخيرو لي كونتور. عندنا هذا الكونتور هذا. لا بروميير ديريكسيون نديروها اب تو فيرتكس ومن بعد نخيرو هذا البوين هذا باش يجي مع سوا. ولا دوزيام ديريكسيون لا ميم شوز. نجو ديريكسيون 2 نديرو اب تو فيرتكس ونقبضو هذا البوين هكذا نديرو اوكي. وليك دوكا واش نديرو هنا ليسكيس نرسمو ان سيركل نصورو في السونتر تاعها نرسمو ان سيركل. السونتر نكوتيوها شحال نجو نشوفو لهنايا. هايليك 32 كوتيوها ب 32. نجو ليكستريزيون كوتير اكستريزيون وصلنا هنايا. هايليك دونك واش نديرو هادي كيفاش نديروها؟ نديرو لو بلون دو دروات نديرو ليسكيس نورمال ا نروحو اوفست اونتيتيز نروحو لهاد الاخر نديرو اوفست اونتيتيز هادي نعبزو هذا ونعبزو شيفت وهذا اوفست اونتيتيز نعبزو هذا وهذا ونديرو ريفيرس هكذا. شحال راهي ب 20 نورمالمون 26 هاذيك 26 اوكي. نديرو هكذا هذا نفاصيلو غلط قبيل درتو هكذا. دوك نديرو ارك 3 بوين ارك طونجون 3 بوين نديرو هكذا. دوكا شحال عطاونا الريون تاعها لك 55 نكوتيو الريون 55 توتالمون كونترانت سي بون اوكي. دوك واش نديرو
نجو لهنا كي تولي سكيس على هذا نديرو ريب وراهو هاوليك ريب نديرو في هذا الاخر ونشوفو الفليشه لازم تكون لداخل هاي الداخل هاي ليك وشحال الاخر تاعو ديروه دوز مليمتر ديروه دوز مليمتر اوكي هاوليك هنا او مقعدش خلاص واش مازال نديرو هاد لي دو ترو برك نجو لهنا نديرو ليسكيس نورمال نروحو الفيتشر هو الويزرد هادي هي بيرساج نخيرو هدايا اون سيميتريك نديرو هذا وشحال عطاهولنا هاوليك دو فوا ام 6 دونك هنا نجو ريغليو هاوليك لي نورماليزاسيون نديرو ام 6 وكنديرو البوزيسيون نحطو هنايا نديرو هكذا نرسمو ان لين كونستركسيون فيرتيكال نديرو لا سيميتري نسيليكسيونيوهم بالزوج نديرو سيميتريك نديرو لونتيتي دوكا نكوتيوهم عندنا هذا عطاهولنا هاوليك 60 والعرض 32 هاوليك من لهنا 32 اوكي اي فوالا هايليك لا بيس تاعنا ساهله مازالنا دوكا الاخرين برك مازالنا الكونجي دونك نجو لهنا فيلات نديرو له الكونجي من عندنا الكونجي عندنا هنايا على حسب الديسان وين كاين كونجي نديرو عندنا هادي هنايا شحال مع الكونجي 2 ملم R2 هاوليك نديروها 2 اي فوالا هايك لا بيس تاعنا هاي فيني هاي لهنا نكونوا لحقنا لافان تاع الفيديو ان شاء الله تكون عجبتكم ما تنساوش بارطاجيو مع خوتكم اللي حاب يتعلم انا قاعد نعلمو وابونيو فلاشان ونتلاقاو في دوطر فيديو ان شاء الله. سلام.